m'appelle Rizlan Ben Fethallah, je suis hypnothérapeute. Donc l'hypnose thérapeutique c'est l'état modifié de conscience اللي من خلاله ان l'hypnothérapeute تيحاول انه يدخل لاوعي الانسان اللي تيبقى هو الخزان تاع جميع الكفاءات ديالو والقدرات ديالو ملي كان صغير اون بو دير ملي كان في البطن تاع الام ديالو. وهاد ليبنوز ثيرابوتيك تيقدر انه يعالج ويرافق الانسان انه بور ترانسوندي كيلكو مالادي زعما بور سو سونتير بيان انه تيعالج بعض الامراض والمشاكل. وكذلك اوسي تيجيو عندنا الناس اوسي باش بور لو بيان اتر تيحسوا براسهم بور لو بيان اتر اوسي بور قله النوم الناس اللي عندهم مشاكل في اضطرابات في النوم. دونك الانسان فاش تيجي عندنا بور هاد المشاكل تاع الاضطرابات في النوم on peut dire que il y a plusieurs raisons. يقدر يكون هذا الشخص انه نعاسو خفيف من عند الله. كاينين اوسي بعض الناس اللي هو تيقاوم تيجيه النعاس ان تيصيفط ليه دماغه الاشاره ان خصو ينعس وانه تيقاوم تيبقى يتفرج تيبقى دونك سا اوسي. كاين الناس اللي تيكونوا باغ اكزومبل تيدوزوا من بعض المراحل صعيبه في حياتهم وتيبقاو تيخمموا بزاف دونك دوكو تيطر عليهم النعاس في الليل. ولكن في ليبنوز ثيرابوتيك كيلكو سوا لا ريزون انه تيمكن يعالج هذه القضيه هذه. وميم سي ان ما عرفناش لا ريزون حنا علاش لانكونسيون لاوعي الانسان اللي حنايا في هذيك ليطا ايبنوتيك هو تيعرف لا ريزون وهو تيعطيك تيفيق لك هذيك لا غوسورس اللي كانت عندك ملي كنتي في الطفوله ديالك. باسكو في الطفوله ديالك اي انسان في الصغر ديالو راه كان تينعس اصلا. حنايا تنقولوا بان نعس كوم ان بيبي دونك دوكو اون ريفي سيت غوسورس لا. تنعرفوا بان اوسي قله النعاس تدير الارق لونكسيتي. الانسان تيكون متوتر في النهار ما تيقدرش انه يركز دونك دوكو مع هاد لي سيانس il arrive plus ou moins à bien dormir. وفي الصباح بيان سور في الصباح تيكون بلوز افيكاس في خدمته ما تيبقاش متوتر. الامهات ما تيبقاوش متوترين مع وليداتهم et bien sûr aussi pour les gens qui travaillent. La première étape اللي تتكون عندنا هي لا بيرسون elle prend contact معك في لو تيليفون et par la suite هي خاصها تكون هي واعيه بهذوك الاضطرابات اللي تيخلق لها قله النوم. دونك دوكو كونت elle vient bien sûr تنديروا واحد ليتاب سميتها لانامنيز. هذيك لانامنيز هي تتحاولي ان دكوليكتي لو ماكسيموم دانفورماسيون باش تعرفي شنو هو السبب الرئيسي تاع قله النوم تاع هذا الشخص. و ce qui est sympa في l'hypnose c'est que pas forcément تعرفي il se peut que tu collectes ياك. ولكن لكن هذاك الشخص بعد الخطر تيقول لك هو براسو ما عارفش يقول لك انا ما عرفتش هذه مده انا ما عرفتش مالي ما تنعش مزيان. يقدر انك تخبي ليه كيف قلت لك سون انكونسيون هو عارف مي لا جا عطاك كيلكو انفورماسيون دونك حتى هما يفيدونا اننا باش نكتبوا ليه باش هذاك الشيء هو فين نديروا ليه في الايحاءات. هذاك الشيء تنسميوه التنويم الايحائي. سو سون لي سوجيستيون اللي غادي نديروا ليه في ليتاب سويفونت quand il va passer au fauteuil. Donc la première étape ان لا بيرسون on l'invite à se mettre au fauteuil وديما انايا تنقول ليه il doit vraiment se sentir à l'aise sur le fauteuil. وفي هذيك اللحظه quand il se sent à l'aise ديك الساعه je l'induis en transe تتسمى l'induction. ça veut dire تدخلي في هذيك الحاله الموديفي دو كونسيونس. خاص الانسان يعرف بان هذيك ليطا موديفي دو كونسيونس راه تنعيشوها يوميا سي حاله طبيعيه دونك الواحد ما عندوش ليش يخاف منها. premièrement deuxième chose انا تنبدا نهضر معاه دونك الشخص ما تيهضرش انا اللي كنهضر سي با لا بيرسون. دونك لا دوزيام ايتاب تندير ليه لي سوجيستيون الايحاءات الايحاءات اللي منهم استخلصتهم من لانامنيز ليتاب بريسيدونت اللي درنا. et par la suite تيجي le réveil. la personne quand elle se réveille donc elle vient هنايا في البيرو تنبقى تنسولها اش حسات اش شافت باسكو بروبابلمون تيبانو دي فيزواليزاسيون حيت كاع عندنا هاد لا كاباسيتي ديماجيني اي دو فوار دي شوز اي جينيرالمون تيكونوا دي بريز دو كونسيونس. الواحد بحال اللي تيوعى ان فريمون خاص لي شوز دوف شونجي.